السلام عليكم خوتي. اليوم راح نشوفوا موقع جديد اسمه كيلاسا.كوم. هذا موقع كيما هو كنيس مي سبيسيالمون القطع الغيار ولي سيرفيس اوتوموبيل. هذا مكان يعني تخصك بياسة ولا يخصك اي سيرفيس، تدخل لكيلاسا.كوم وتحوس عليه وباذن الله تلقاه. وحنا نقدموا شرح مبسط على كيفاش يمشي السيت، هو يعني سيت موش معقد، سامبل خلاص. انت راك تحوس على بياسة شارشي، تخرج لك هذه الفورميل، هذه تدخل الطوموبيل تاعك واش من ماركة. باغ اكزومبل بي ام سيري 3 46 برلين، دخل لا جينيراسيون، الكاربيرون والموتور تاعها. الا ما لقيتش لا فيرزيون ولا الطوموبيل تاعك تكليكي لهن جو نو تروف ما فواتير، تخرج لك هذه الفورميل، تدخل لا مارك موديل جينيراسيون تفاليديها، ومن بعد لي ممبر تاع جروب كيلاسا امي فيريفيو لا دوموند هذه، يعاودو يورغانيزيو لا باز دوني ويدخلوا الفيرزيون اللي تحتاجها نتايا باش بروشينمون تحوس على بياسة ولا تلقاها. نرجعو من هنايا، هنا درك خرجت لنا 12 ارتيكل. الفيرزيون هذه في البي ام في السيري 3 عندنا 12 ارتيكل. درك السيت ما فيش بزاف بياس، حاجه قليله بزاف. دونك من بعد راح يخرجوا نمبر كبير لهنا ومقسمين لي كاتيجوري. كليكيو سويفون، هنا تخرج لك لي كاتيجوري اللي كاينين، ماهمش اللي كاينين كامل، لي كاتيجوري اللي فيهم البياس. 12 ارتيكل هذه كيفاش موزعه. كيما هنا نشوفو هذو لي سو كل كاتيجوري عندها لي سو كاتيجوري تاعها. باغ اكزومبل كليكيو تيرموستا، عندنا ارتيكل واحد، تكليكي عليه يخرج لك برودوي، هذا العنوان تاعو، لا مارك، لا ديسپونيبيليتي، ليطا تاعو، نومبر دو في. هنايا لي فيكول لي كومباتيبل مع البياسة هذه اللي يركبوا فيها. هنا لي زانفورماسيون تاع الفوندور، عندك حتى البوزيسيون سير جوجل ماب. اكزومبل ندير روتور، لي ويل كيف لي فوطو له. بون تقدر تشارشي ثاني من لي كاتيجوري هادو ديريكتومون لي راكورسي هنايا، سينو تدخل لي كاتيجوري كامل. هنا يخرجوا لي كاتيجوري كامل، ماشي لي ما فيهاش بياسة تخرج. كيما قبيل الويل مونتور. دونك لا باز دوني تاع البياس هنا راهي مقسمه اورغانيزيه، كل كاتيجوري وحدها وكل طوموبيل وحدها، علاه باه تزيد نسبة، باش تزيد البورسونتاج باش تلقى بياسة تاعك. باسكو جينيرالمون درك حنا كي تخصنا بياسة تروح تحط في فيسبوك خاصني كذا خاصني كذا، فينالمون باش تلقاها احتمال صغير بزاف. دونك حنا باش نزيدو الاحتمال هذا ونرجعوه احتمال كبير لازم تنظم لا باز دو دوني، باسكو العرض على البياس راهو كبير بزاف. انت مثلا تروح عين مليلة ولا صومان في الجي ولا تشوف الغاشي هذاك يحوس البياس تقول هذاك هو لا دوموند برك. لا كاين دوموند كبير جدا في الفيسبوك، برك تشوف الناس شحال دوموندي، راهو عدد هائل جدا تاع لا دوموند. واحد ما يقدر يوفي هذا غير بسيستم انفورماتيزي. واضافة للبحث على البياس كاين ثاني لي سيرفيس. دونك الموقع ثاني يضم لي سيرفيس، من بيناتهم اهم حاجة ديباناج، لوكاسيون فواتير، كونسيسيونير، باركينغ، لافاج، اكسسوار، طوليي، ميكانيسيان، تريسيان، فورغانيزاتور. لي سيرفيس بليبار يحتاجهم اي واحد عنده طوموبيل راح يدخل لهنا يشارشي يلقاهم. مثلا نروحو لديباناج،
كيما هنا تشوفوا ما كاينش لي زانونس بزاف، كاين 9. بون كيكونوا بزاف نقولوا نومبر كبير 100 500. بون كيفاش تشيرشي تحط اون مثلا في كوتي دالجي لي زونفيرون تكليكي الجي يخرجوا لك هنايا. بغيت بريسيزي اكثر باغ اكزومبل انا واش انا نشوفو برج كيفان دار بيضاء عين طايه، نديرو مثلا برج كيفان. برج البحري برج الكيفان رايحين يروحوا لي زانونس الاخرين تبقى غير برج الكيفان. لي زانونس تاع برج كيفان يخرجوا لهم. تدخل راح تلقى لانونس، تلقى نيميرو تليفون لي ديتاي تاع الفوندور، لوكاليزاسيون جي بي اس. بون ديباناج ما يحتاجش جينيرالمون لوكاليزاسيون، بصح كاين دي سيرفيس دي لوكو فيكس يحتاجوا مثلا كيما لوكاسيون فواتور يحتاجوا بوزيسيون جي بي اس باش انت تروح ديريكتومون للحانوت. كيما هذا اجونس مونزو لوكاسيون سطيف. هنا لي فوتو تاعو، هذا نيميرو تليفون، ها لوكاليزاسيون تاعو. تقدر تكليكي هنا تكون في التليفون يخرج لك ديريكت ليتينيرير. بون هذا ملخص حول الموقع كيفاش يخدم. دوك نروحو نشوفو كيفاش تقدر تاجوتي بياسة ولا سيرفيس في الموقع، كيفاش حتى تقدر دير انونس تاع لي بياس تاعك ولا لي سيرفيس اوتوماتيكمون راح تبدا تجي لهن. عندي كونيكتيو من الكونت تاعنا، مستعمل جديد راح يجي لهن. كليكي سور كونت ويفتح كونت جديد، تخرج لك الفورميل هذه تاع انسكري. ولي لا عندك كونت ديجا وانسكريت تكليكي لهن كونيكتي. حنا نديرو موقع جديد كونت جديد، ندخلو نيميرو دير مود باس تاعك تعاود تكونفيرميه وتدخل الاسم ولا البسودو تاعك. كليكي انسكري راح تخرج الميني هذا. الميني هذا تقدر تدخلو منه. اول حاجه ديرها هي بروفيل، تريق المعلومات تاعك. نيميرو تليفون يدخل وحده، تقدر تاجوتي نيميرو واحد اخر. انا ندخل الايميل، ندخل الفيسبوك، تويتر، الانستغرام، الموقع تاعك. دخل الولاية، البلدية، ندخل الادرس بالديتاي. هنايا تعين بوزيسيون تاعك سير ماب. نديرو او هازار نخيرو برك. عندنا عين طاية كليكو هكا. هنا دير فوتو دو بروفيل، ندير هنا ديجا دي زيماج بور تيست. هنا الباك جراوند كيف تونجستري. بون البروفيل تاعنا مريقل. عندنا هنا لي سيرفيس وعندنا بون نرجعو للبروفيل. هنا في البروفيل كيما راك تشوفو كاين لانسيني برو، هذا غراتوي لمدة 24 شهر. كل واحد يسجل قبل لافان تاع 2021. كيما راك تشوف هنا لا دات ديكسبيراسيون هي 22/10/2023. بون كونت برو واش فيه، تدخل هنا كونت بروفيسيونيل. هادو لي كونت لي كاين بازيك، ستاندار، برو، في اي بي. كونت برو عندك 400 بياس تقدر تحطها، تقدر تاجوتي لي سيرفيس 4.
تقدر دير جوجل ماب ستوندار. هذا واش عندك بازيك في 20 بياسة، هذا ما كان. بون لي كل واحد يسجل قبل لافان 2021 عنده 24 شهر غراتوي كونت بروفيسيونيل. بون نبداو بلي سيرفيس. عندك سيرفيس حاب تاجوتيه، مثلا عندك محل تاع تبيع البياس، ولا عندك لافاج، ولا اي سيرفيس. من هنا تقدر تاجوتيه، تقدر تاجوتي 4. حنا نشوفو لي فوطو واش عندنا. عندنا ديباناج، نديرو باريزون انونس تاع ديباناج. لهن تخير كاتيجوري ديباناج. هذا التيتر اللي راح يخرج في لا ريشيرش تاع جوجل ماب ويلعب دور كبير في لانونس تاعك. لازم يكون تيتر مليح باش في لا ريشيرش يساعدك في لا ريشيرش. اي واحد يشارش يكتب تيتر يشبه له لي مونك لي هذوك يجيبوه لعندك. دونك التيتر هنا الفو با يكون صغير بزاف ولا طويل بزاف، ومن الاحسن يكون بيان بريسيزي. نكتبو ديباناج. لي جي نكتبو الولاية. انا ندخل ديتاي. هنايا تقدر تبدل لي زانفورماسيون تاع السيرفيس هذا، سوا بوزيسيون ولا ايميل ولا الباجا فيسبوك الولاية. نديرو الجي عطايا. ديباناج محتاجوش بوزيسيون. كيف تقدر هنا تاجوتي نيميرو واحد اخر. هنايا تحط لي زيماج تاعك سيرفيس. اوكي دير اونجستري. طلعت السيرفيس تاعك، غادي فيريفيها اللهن. مام تقدر تعاود تموديفيها كش ما غلطت في كاش حاجه، ولا هاي تخرج لك اللهن لي سيرفيس. منها تقدر تموديفي اي حاجه، سوا لي زيماج لي زانفورماسيون لي اللهن. مثلا ليماج هذه حاب نرجعها هي الاولى، نكليكي هنا. كيف تقدر تبدل البوزيسيون، دير اونجستري. يعني حاجه بسيطه جدا ماهيش صعيبه. هنا كملنا مع لي سيرفيس. تروح مثلا للبياس، حاب تاجوتي بياس تاعك. بون لي اصحاب محلات عندهم بياس بزاف، كيما راه الحانوت تاعك لازم تارونجيه باش تلقى البياسه تاعك كي يجي المشتري يحوس عليها. كيف هنايا، هنا عندك بياس لازم تارونجيه. مثلا هنا في البياس واش عندنا كيت دومبرياج. حاب نحط كيت دومبرياج للبيع، نجي لهنا هاي كاتيجوري تاع دومبرياج. هنا يخرجوا لك لي سو كاتيجوري اللي كاينين. كيت دومبرياج راه هنا اون سوبوز بلي كاينين بزاف، كيما في كوتي موتور. شوفوا هنايا موتور فيه بزاف لي كاتيجوري. تما ديجا باش تلقى بياسة تلقى الكاتيجوري اللي تحوس عليه. سي بور سا كاين هنايا تقدر تفلتري. نرجعو مثلا على كي دومبرياج نفلتريوه عليه. تقدر تكتب هنا كي دومبرياج. دير اوكي. هنا تقدر تاجوتي كي دومبرياج جديد. نجينا درك المرحلة تاع البياسة كيفاه نديطايوها. هنايا في ليطاب الاولى اورغانيزيناها بلي كاتيجوري. درك هنا تورغانيزي حسب الطوموبيلات اللي يركبوا عليهم. مثلا عندك بياسة زيت، عندك حاجة بنو، ولا حاجة جلوبال تركب بزاف لي فيرزيون، ولا تقدر تكتب تو لي موديل ودير سويفون.
هنا دخل بنو ما على باليش انا، ودخل لي ديتاي تاعو وتكمل سويفون. مثلا عندك حاجه تركب غير دي مارك معينين، قال بيجو والرونو، نكليكي بيجو ندير اجوتي، نعاود نروح نكليكي رونو ندير اجوتي. بون هكا رانا عندنا بيجو والرونو. قال مثلا بيجو وسيطروان برك، هذه حاب تنحيها تكليكي عليها، الرونو نحوها، نجي لهنا نحوس على سيطروان وندير اجوتي ونكمل. بون عندك بياسة بلي سبيسيفيك كيما مثلا حنا ليطا تاعنا درك عندنا بياسة كي دومبرياج راح تركب الطوموبيل معينة، عندنا راح تركب بي ام سيري 3. نتعمقو في الديتاي في الاي 46 جينيراسيون هذه ديزل في المانيال 330، نكليكي اجوتي هاي تخرج هنايا. وهذه البياسة او ميم طون تركب بالسيري 5 الاو 39، راح نحوس عليها وناجوتيها بعقلي. وكل ما نبريسيزي اكثر كل ما البياسة تاعي تكون عندها فعالية، يعني تطيح في مولاها في المشتري تاعها اكزاكت. ديزل 184 نكليكي اجوتي ندير سويفون. هنايا نكتبو كي دومبرياج كيف كيما قبيل في السيرفيس. العنوان هذاك الكبير اللي نعتولكم كان هو اللي يلعب دور اساسي في جوجل. هنايا هذه التيتر هذا هنا هو اللي راح يخرج في جوجل ثاني في لا ريشيرش في الكوتي تاع البياس. هذا هو تسمى تيتر ثاني يكون بيان بريسيزي، بيان عنده معنى مليح، ولي موكلي تاعو يكونوا صحاح. دومبرياج بور بي ام دبليو 46 الاو 39 184. شوفوا مانيال فابريكون تاعو في اللوك، نيميرو دو سيري مالاباليش دير واحد هكا. نيميرو دو سيري يلعب دور كبير ثاني، يعطوه اهمية باسكو درك من بعد ننتيغريو لا ريشيرش بالنيميرو دو سيري ديريكت، ماهيش مطولة بزاف، هذه ماهيش حاجة صعيبة. اللي هنا دير بري تاعك، البري ثاني انسيستيو عليه. كاين اللي موالف يدير في واد كنيس بري 0 و 1 دينار و 10 دينار، هذيك راهي ما تساعدش لانونس تاعك. علاش؟ باسكو هذا من بعد في لا ريشيرش راهو يحوس لي بري اللي قراب لبعضهم ويحطهم. انت كي دير 1 دينار والاخرين الناس حاطين 2 ملاين 1 ملاين، درك لانونس تاعك راح تكون بعيدة بزاف على لا مويان، يبان مش راح تخرج في لي ريزولطا الوالو. هنا عندك لي طا 9 اوكازيون. هنايا دخل ديتاي تاع البياسة بار اكزومبل افيك غارونتي ولا بلد المنشأ تاعها. هنا ثاني تقدر تدخل لي نيميرو دو سيري ولا لي ريفيرونس ايكيفالون تاعها في لي مارك الاخرين في الفاليو في كذا، تحطهم اللان ثاني يعاونو في لا ريشيرش. هنا دير سويفون. هنا كملنا، تخير غير لي فوتو تاع البياسة تاعك، كيف ماهيش حاجة صعيبة. اوريجيستري بياسة طلعت، تجي هنا تفيريفي البياس اللي عندك. هنا يخرجوا لك البياس كامل اللي عندك، كامل لي كاتيجوري كامل يخرجوا لهن. عندك بياسة واحدة اللي هي هذه اللي حطيناها درك. كيف تحب تلقاها في الكاتيجوري تاعها تجي لهنا ارتيكل واحد، تخرج لك هنايا دومبرياج عندك واحد برك. دير اونطري، تقدر هنا تموديفيها، سوا تعاود من الكاتيجوري وهبط كلش تموديفا، كلش موديفيابل. هنا تيتر مارك نيميرو دو سيري من البري خلاص لك في الستوك، تكليكي لهن باش ما تخرج للناس اللي يحوسوا عليه، تخرج باللي ما كانش في الستوك. كيف هنا ديتاي لي فوتو، حاب تحط هذه الاولى تكليكي هنا تاجوتي دي فوتو تسوبريمي. كيف تقدر تموديفي لي كومباتيبيليتي تاعها، نحينا مثلا سيري 3 ودير انريجستري. هذا ماشي راح انريجستري.
زد. نورمالمون هذه هي كيفاش تاجوتي سيرفيس وكيفاش تاجوتي بياس. هذا واش كاين سامبل ماهوش معقد. بون دوكا نروح نشوفو نحوسو السيرفيس والبياس اللي اجوتيناها كمستعمل قاعد يشيرشي. مثلا كيما قبيل حطينا الكيدو مارياج تاع سيري 5 و سيري 3. سيري 3 ام دبليو سيري 5 39 ديازل 184. عندنا 8 لي زارتيكل. حنا درنا في كيدو مارياج. بون هاي البياس اللي اجوتيناها كيدو مارياج بور بيان. تدخل خرج لك الديتاي تاعها له 39 مانيال. نورمالمون دوكا نروحو للسيرفيس نشوفو الديباناج. هاي لانونس اللي حطيناها درك. يعني موقع بسيط جدا مي راح تكون عنده فعالية كبيرة في البحث عن قطع الغيار وماهوش صعيب بزاف. احنا رانا درك حاليا رانا نزيدو في لي مارك تاع السيارات مع السيارات الصينية والاسيوية باسكو السيارات الالمانية والفرنسية صاي دخلناهم وراي بشوية ان شاء الله. اي استفسار اتصلوا بنا على الصفحة تاعنا فيسبوك. ما لقيتش حاجة صرالك مشكل باسكو الموقع جديد وفيه لي باغ هكا يصراو لي زيرور، اي مشكل اتصلوا على الصفحة روحوا ابوني فيها ديروا جام. اي مشكل ولا ابعث ميساج الصفحة هذه كي لاصا ديال الصفحة الرسمية تاعنا وان شاء الله نكونوا في الخدمة تاعكم وبارك الله فيكم والسلام عليكم.